عمرك بصيت في ايدك وفي شكل عروقك تحديدا وقلت انا شفت الشكل ده فين قبل كده؟ شبه فروع الشجرة شوية، صح؟ لو بصيت لفروع اي شجرة ممكن تحس ان الموضوع شكله غريب شوية، يعني منعكش حبتين، ويعني من غير ورق صراحة الشجرة شكلها مش حلو. لكن في حاجة غريبة جدا في موضوع الفروع ده، لأنها مش بتحصل بس في الشجر والنباتات، لكن كمان بنشوفها في حاجات كتير زي البرق والصخور والتربة والفطريات والبكتيريا والجهاز التنفسي والأوعية الدموية بتاعتنا. فروع فروع فروع، فروع هنا وفروع هناك، تقريبا لكل حاجة بتحاول تكبر أو تتحرك. وخلينا نفترض إن ممكن دي تكون طريقة الحياة في التكوين، جايز، بس يا ترى ليه كده؟ ده في حاجة كمان أغرب من كده، حاجة اسمها السيلف سيميلاريتي. شكل الشجرة بفروعها مرسوم بالظبط هو على ورقة الشجرة بتاعته. انت بتقول ايه حضرتك؟ هات ورقة شجر، بص فيها كويس، هتلاقي الفروع الصغيرة جدا جوه الورقة هي اللي اتعملت في فروع الشجرة والغصون بتاعتها، كأن الورقة هي النسخة المصغرة من الشجرة مرسومة وبتتنسخ وبتتكرر على سكيل كبير وصغير. لكن ثانية واحدة، يعني في نسخة مطبوعة من شكل الشجرة قبل ما تبقى شجرة؟ ويا ترى النسخة دي موجودة فين؟ فين النسخة الأصلية؟ الحقيقة النسخة الأصلية مش بتبقى موجودة على شكل رسمة، لكن على شكل قوانين بتتصرف بيها الخلايا. والقوانين البسيطة دي هي اللي بتكون الأشكال الجميلة اللي موجودة في الحياة، زي حد إيراني بيمسك سجادة وبيكرر الباترن بتاعها كل ما بيخلص بشكل كبير وشكل صغير. والقوانين دي مش بس بتخلي الأشكال جميلة، لكن كمان بتضمن إنها تدي أعلى كفاءة، يعني للمساحة والمكان والطاقة. وده بيجاوب على سؤالنا ليه الحياة بتعمل كده. يكفي بس أقولك إن طول الأوعية الدموية بتاعتنا لو فردناها وقسناها هيبقى طولها حوالي 100,000 كيلو متر. عشان تتصور الرقم، المسافة بين مصر وأمريكا تقريبا 10,000 كيلو متر بس. وده ألهم مصممين كتير في علم الإلكترونيكس إنهم يقدروا يعملوا تشيبس صغيرة تقدر تستقبل موجات كتير مختلفة وحجمها صغير جدا لو بس اتعملت بنظام الفراكتالز أو الفروع. في النهاية الفروع أو الفراكتالز زي ما بيسموها هي حرفيا معجزة، رغم البساطة في الفكرة والقوانين اللي بتمشي عليها، إلا إنها بتشكل الحياة حرفيا وبتقدر توصل لأعلى كفاءة لأي كائن بيتولد. وبصراحة ما بقتش أشوف الفروع شكلها منعكش ومن غير ورق مش حلو زي زمان، بالعكس، الفروع لوحدها جمال. ما تنساش تشترك في القناة وخلينا نكتشف الحياة مع بعض. سلام.